اتعب دلوقتي عشان بعدين انا جاي لك من بعدين وبقول لك ان انت هتتعب اكتر. ده ممكن يكون صح في بعض الاشياء، ولكن في الموضوع ده بالذات انت ممكن اول سنه من الكليه تكون المقدمه او ماده واحده فقط من المواد اللي انت بتدرسها قد كل المواد بتاعه الثانويه العامه، وهتلاقيك عادي داخل الامتحان هادي ورايق، وممكن تجيب مقبول ومش فارق معاك، او ممكن تجيب جيد او ايا كان، او ممكن لا قدر الله تشيلها ومش هيكون فارق معاك. الضغط هيقل بشكل كبير قوي قوي، وهتقدر تتعامل مع الموضوع بشكل افضل. وده مش عشان الضغط هيخف في المطلق، ولكن انت برضو ايه هتنشف كده وعودك هيشد، وهتقدر تتحمل حاجات اجمد من دي بكتير. يمكن سبب اساسي للضغط اللي انت بتحس بيه في الثانويه هو الضبابيه بتاع المرحله. انت ما انتش عارف اللي جاي هيوديك لفين، وانت عايز حاجه واهلك عايزين حاجه والمجتمع عايز حاجه، ومش عارف الدنيا رايحه فين. ولكن بعد الثانويه وتخش الكليه الدنيا ايه، الضباب ده بينقشع وبتشوف الدنيا بشكل افضل. وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ايا كان اجتهد ومالكش دعوه بالنتائج. الله عز وجل يجزي على النيه والسعي والاجتهاد ولا يجزي على النتائج، وده من رحمه ربنا بنا انه لا يجزي على النتائج. اري الله منك خيرا يا صديقي.